أصيبت هذه العائلة بمرض تنفسي معدٍ يسمى السعال الديكي، وسمي هذا المرض بالسعال الديكي نسبة إلى الصوت الذي يصدره المريض عند استنشاق الهواء بعد نوبة سعال شديدة. نوبة السعال شديدة جداً، وتستمر حتى يخرج كل ما تحتويه الرئتين من هواء. يستثير هذه النوبة منعكس من الرئتين، والذي يحدث نتيجة تراكم المخاط بعد إلحاق البكتيريا الضرر في الممرات التنفسية. شاهدوا آلية حدوث السعال. تشاهدون على الشاشة العضلات التي تساهم في توليد نوبة السعال. هذه عضلات الصدر، وهذه عضلات البطن، وهذه هي عضلة الحجاب الحاجز والموجودة تحت الرئتين. عند السعال تنقبض هذه العضلات إلى الداخل، هكذا وهكذا، وترتخي عضلة الحجاب الحاجز فتسبب ضغطاً على الرئتين نحو الأعلى، وينتج عن حركة العضلات في هذه الحالة حشر الرئتين والضغط عليهما. ركزوا على الرئتين. تقلل حركة العضلات سعة الرئتين. توضح الخطوط المنقطة حجم الرئتين الجديد. الأمر أشبه ببالون فيه ماء. إن كان لديكم بالون غير مربوط وفيه ماء، وقمتم باستخدام عضلات أيديكم والضغط على البالون، يخرج الماء منه إلى الأعلى. ولكن في حالة الرئتين تكون الممرات التنفسية التي يتحرك فيها الهواء متورمة، وهذا يعني أن حركة الهواء صعبة، مما يسبب زيادة في ضغط الهواء داخل الرئتين. وفي مثال بالون الماء الذي ذكرناه، تخيلوا أنكم ربطتم البالون وقمتم بعد ذلك بالضغط عليه. لن يتمكن الماء من الخروج من البالون، ولكن إن زدتم الضغط أكثر سينفجر. الأمر نفسه ينطبق على الرئتين. الممرات التنفسية ليست مربوطة، ولكنها ضيقة بما يكفي لزيادة الضغط على الرئتين، وقد يحدث ذلك تمزقات في الرئتين. كما قد يسبب ضغط العضلات على الرئتين كسر أحد الأضلاع. تذكروا أيضاً أن هناك أعضاء أخرى تتعرض للضغط بسبب حركة العضلات مثل المعدة. إن تعرضت المعدة لضغط شديد، فردة فعلها هي إفراغ محتوياتها كما تفعل الرئتين، وهذا هو سبب حدوث الاستفراغ بعد نوبات السعال، مما يسبب مشكلة بعد تكرار حدوثه، وهذا يؤدي إلى الإصابة بالجفاف وخسارة الوزن. كما تفرغ المثانة محتوياتها مسببة التبول اللا إرادي، وقد تتأثر حركة الدم أيضاً، فقد يواجه صعوبة في الرجوع إلى القلب من الوريد الكبير القادم من الرأس، وبدلاً من أن ينزل إلى القلب يرتفع للأعلى من جديد، ويؤدي ذلك زيادة في ضغط الدم على جدران الأوعية الدموية، مسبباً تمزقاً في الأوعية الدموية الدقيقة. ويظهر هذا الأمر على عدة أشكال، مثل النزف الأنفي واحمرار العينين وتسرب الدم إلى الرأس. كما قد يفقد المريض الوعي أثناء حدوث نوبة السعال نتيجة الانخفاض المفاجئ في مستوى الأكسجين. وإن لم يفقد الوعي، يتحول لون الأطراف إلى الأزرق. ربما تتساءلون عن فائدة المنعكس السعالي العنيف إن كان له كل هذه المضاعفات. المخاط الموجود في الممرات التنفسية هو سبب المنعكس. يظهر المخاط باللون الزهري على الشاشة. الضرر الذي يسببه السعال الديكي يجعل التخلص من المخاط صعباً، ولكن تراكم المخاط أمر خطير، فالبكتيريا التي يتنفسها المرء ستعلق بالرئتين بسبب المخاط،
مما يؤدي للإصابة بمرض آخر غير السعال الديكي. ومن الصعب جداً على الجسد محاربة عدة أمراض تنفسية في الوقت نفسه، ولهذا يجب إزالة المخاط عن طريق نوبة السعال العنيفة. قد تحدث المضاعفات التي ذكرناها مع أي شخص مصاب بالمرض، ولكن بعض المجموعات تكون عرضة للخطر أكثر من غيرها. لو كانت الجدة تعاني من مشكلة في رئتيها، بحيث يكون أداء الرئتين لديها محدود، وأصيبت أيضاً بالسعال الديكي، قد يؤدي ذلك إلى إصابتها بالفشل التنفسي، وقد يكون جهاز المناعة لدى الأب ضعيفاً، وقد لا يكون قادراً على محاربة السعال الديكي. ولربما أخذ الجد لقاحاً ضد المرض قبل 10 سنوات، ولكن مناعته ضد المرض أخذت تضعف مع الوقت، مما قد يجعله عرضة للإصابة بالمضاعفات. الأطفال دون سن السنة الأولى، وبالأخص دون سن 6 أشهر، هم الأشد عرضة للإصابة بالمضاعفات، وهنالك عدة أسباب لذلك، منها أن جهاز المناعة لديهم لم تكتمل فعاليته، وأن الممرات التنفسية لديهم صغيرة ولا تحتمل التورم. أما بالنسبة للأطفال دون عمر الشهرين، فلا يمكنهم أخذ لقاح السعال الديكي بعد، مما يعني أن 50% من الأطفال المصابين بالسعال الديكي يتم إدخالهم إلى المستشفى حتى تستقر حالتهم وتتم السيطرة على المضاعفات. وبالنسبة للمضاعفات، فغالبية الأطفال المدخلين إلى المستشفى يعانون من انقطاع النفس، وسبب حدوث ذلك هو أن العضلات في الممرات التنفسية قد تتشنج نتيجة تراكم المخاط، وفي حالة تشنج العضلات لا يمكن للطفل أن يتنفس. تتم مراقبة الأطفال في المستشفيات والتأكد من التنفس لديهم، وقد يحتاج بعضهم إلى المساعدة في التنفس من خلال الأجهزة. عند حدوث انقطاع في التنفس، لن يتمكن الجسم من الحصول على الأكسجين، مما قد يجعله عرضة لنوبات التشنج والاختلاج جراء فقدان الأكسجين. كما أنه قد يعاني ربع الأطفال المدخلين إلى المستشفى تقريباً من مرض تنفسي آخر في الوقت نفسه. فكما قلنا سابقاً، المخاط هي بيئة خصبة لتكاثر البكتيريا، ونتيجة لذلك في 2% من هذه الحالات قد يتعرض الطفل إلى فشل تنفسي مميت. يمكن معرفة الأطفال الأشد عرضة للخطر بواسطة الخلايا الليمفية، وهي جزء من جهاز المناعة وتساعد في محاربة الأمراض. تفرز البكتيريا المسببة للسعال الديكي مواداً سامة تزيد من انقسام الخلايا الليمفية. عادة ما يكون عدد الخلايا الليمفية 20,000 خلية لكل مايكرولتر من الدم، وإن زاد العدد عنى ذلك زيادة شدة المرض وزيادة شدة المضاعفات التي قد تؤدي إلى الفشل التنفسي. هكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الدرس.